اهلا وسهلا بيكم في فيديو جديد مع منجز. ايه الاخبار يا جماعه؟ بقالنا فتره كده ما نزلناش فيديوهات وكنا متاخرين في الجدول الزمني بتاع الفيديوهات بتاعنا، وعشان كده النهارده قررنا نصالحكم بكوليكشن جامد جدا يا جماعه. الصراحه كوليكشن قوي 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 الى اقصى حد. مجموعه من اجمل انواع الولاعات والاشكال المختلفه، وتعالوا كده نبتديهم مع بعض. ويلا ادينا اللايك الجامد والسبسكرايب لما تشوف معانا الولاعه الديبو. ولاعة ديبو زي ما احنا شايفين بحالة خارجية جميلة جدا جدا جدا، لون ذهبي تحفة الصراحة. والولاعة شكلها ممتازة ممتازة ممتازة. مكان الملو بتاعها من تحت هنا كده زي ما احنا شايفين، ده مكان الملو بتاعها. اما مكان زيادة الشعلة وتقليلها، فمن المكان ده كده هنلاقي مكان زيادة الشعلة وتقليلها. والولاعة شغالة، ولكن يبدو ان فيها مشكلة. ايه المشكله اللي ممكن تقابلنا في ولاعه زي دي؟ المشكله هنا ان نوع الحجر نفسه ممكن يكون سيء او صغير، فبالتالي مش هيدي الشراره القويه للمزمه للولاعه. هنشيل بقى مجموعه الحجاره اللي متركبه اصلا، دي كلها فتافيت متركبه، ونركب مع بعض حجر قوي في مكانه المظبوط عشان يشغل الولاعه الجميله دي من ولاعات ديبو. ولكن الترس اتفك معايا، ودي حاجة عادية جدا في الولاعات الديبو ان الترس بتاعها بيتفك ويتركب تاني، مفيش ادنى مشكلة في الموضوع دوت. نشيل اخر جزء من الحجر كده. احنا شلنا الحجر بتاعها، وتعالوا نركب حجر جديد. زي ما احنا شايفين ركبنا الترس بتاعها وركبنا الحجر بتاعها، وهنركب دلوقتي الوش بتاع الحجر. الحجر ده حجمه كبير،